القهوة جعلتني أبدو وكأنني في ال18 من عمري. إنها أقوى كولاجين يكافح شيخوخة الوجه. القهوة تشد الوجه مهما كان عمرك. قومي بالعناية بالبشرة بالقهوة. البن مهما كان عمرك. إزالة التجاعيد حول الفم وحول العين وفي الجبين والرقبة بالقهوة. القهوة تشد البشرة وتزيل التجاعيد. حضري القهوة المطحونة العادية، لها دور كبير ستجعلك القهوة أصغر من سنك الحقيقي بسنوات طويلة. لها دور فعال في العناية بالبشرة. القهوة غنية بمضادات الأكسدة والكافيين التي تنشط الدورة الدموية. القهوة غنية بالعناصر التي تشد البشرة وتغذي الجلد. ملعقتين كبيرتين من القهوة، ضعيها في وعاء. أضيفي إليها العسل الطبيعي الأصلي. العسل مضاد حيوي طبيعي يصلح خلايا البشرة التالفة ويجددها. العسل يكافح الشيخوخة ويقشر البشرة. يمكنكم استبدال العسل بجل الألوفيرا أو جل بذور الكتان، لكن من الأفضل أن يكون العسل. نضيف ملعقة كبيرة من العسل إلى مسحوق القهوة. اخلطي جيدا المزيج، ثم أضيفي قطرات من عصير الليمون أو البرتقال. إذا كانت بشرتك حساسة استبدلي الليمون بالبرتقال. امزجي الخليط جيدا حتى تتحصلين على قوام كريمي. اتركي الوصفة تتفاعل جيدا لمدة 10 دقائق، ثم ضعي فوطة مبللة بالماء على البشرة لكي تفتح المسام، ثم طبقي الماسك على الوجه والرقبة ودائرة العينين، لأن القهوة تزيل الهالات السوداء، والعسل مفيد جدا لإزالة الانتفاخ تحت العين والتجاعيد. اتركيه يجف مدة 30 دقيقة. بعد ذلك اغسلي البشرة بالماء الفاتر، ثم أعيدي غسل الوجه بالماء البارد ورطبي الوجه والرقبة بالكريم الخاص بك أو بزيت اللوز الحلو أو زيت جوز الهند. استعملي هذه الوصفة 3 مرات في الأسبوع. يمكنك الاحتفاظ بها في الثلاجة 4 أيام. إنها وصفة ممتازة في مكافحة الشيخوخة وشد الوجه وإزالة الخطوط التعبيرية حول العين، الجبهة، الرقبة وحول الفم. تزيل الهالات السوداء أيضا والبقع. تفتح الوجه أيضا. إنها أروع وصفة للعناية بالبشرة بالقهوة.